درس، ومن بعد نقعد مع راجلي ونشبع قاعدة مع راجلي، ونقعد مع راجلي في دار وحده، وبلا ما نتلق وبلا ما نندب وبلا والو، نلعب les matchs مع الرجال. زيدي فاش تقلقك؟ قادرة علاش قايا. المرأة ماشي vicieuse، معروفة المرأة ماشي vicieuse. نلعب وش نحب، ندير وش نحب، أنا حرة يا ولدي. الراجل طلعتو غلط عن بالي لولو. داروا فيلم، خرجوا لي تقول كانوا يستناوني في الدورة. خي خي وجوه. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا هو النط من الناس، على بالكم تسدوا النفس، ما تعنديهمش. ماشي انا ما رقدت لهم، بصح بزاف بزاف ما ديش عبالك شغل يستناوني في الدوره، يستناوني في الدورة. واش فازوا واش بي عبالك؟ c'est grave. روحوا ديروا حياة لعمركم، روحوا ديروا حياة لعمركم. انا مانيش سامعه بكم، على بالكم كترتوا على ما وصامكم، كترتوا نسا غيورات. راكو بولادكم، راكو قريب تولوا جدات يا الزح، مازالكم تالبوا. وغلط يا صاحبي، غلط صاحبي، طلعتوا بكم دوك وليتو تربحوا العيب direct ولا كيفاه؟ وكي نحب نطلع واش دخل؟ و déjà نطلع اللي نحب. تمسخير، تقلقوا الواحد. هذا ونض من نعاس، كوزينه تسنى فيه الموعد تاع جدي يما تلولو. جبت لقيت les plateaux تاع الكنافه، دارت un gâteau، انا نستناو نديرو ال glaçage تاعو. انتوما تحبوا روحوا ديروا حياة، والله روحوا ديروا حياة. هذا وين درنا كاطو، درنا دارت عفسه كيف كيف. حنا عندنا حاجة كي نحبوا نديروها. دارت جينواز وفتتها، راح دير واحد les boules بال chocolat. شفتهم سامي شتن عسوني في الدوره. والله روحوا قولوا لولو تجي تلعب ماتش، روحوا قولوا لها تجي تلعب ماتش، عيطوا لها. ما تدخليش هادي حكايتك. الصوم حياتي تيك توك، ملي نوض وانا تيك توك كيما الفيسبوك. ملي شوفوا دوكا ملي لبست هادي دوك بالك زيد تنفحلي، ومن بعد نزيدو نلحقو للبيجاما ونلحقو نقولو bonne nuit. لا قدرتو تحبسوني حبسوني كيما الفيسبوك، لا قدرتو تحبسوني حبسوني، اللي يقدر يحبسني يحبسني. راني نديرونجيكم، ادو ال compte كيما داوهم تاع فلسطين هذوك لي بوستي وكاع، كلكم شاطرين ودوا لي ال compte، معليش ادوه. او ما نولي ديتو لي ال compte، ما حبش وحدي، ديتو لي ال compte. روحوا عيطوا لولو. ندخلوا بالسلام وبعد يبعثوا الاكراد ديالهم. c'est une جلابه marocaine، merci. ما تخليش لازم ماني معمره راسي بحتى واحد، انا نرد عليهم وخلاص. فازو تعجبيني، عندك الصرف والسرعة. ان شاء الله اختي. مسكين الله غالب، سعي راجل وديريه الله غالب عليه، تتمنى يدفر راجل الله غالب عليه. جاب لي كاع التاويل وجا. وين درتي les ongles؟ ما درتش les ongles، هادو les ongles تاعي حنونتي. اي وحده روحي دير لك واسمو، تنقي لك وتتهلا لك وتوسي لك. non je suis pas la patronne de YouTube تاع فيسبوك، كنت المعلمة تاع الفيسبوك انا هي، دوك خليتها لهم وجيت. يوتيوب لا مازال عندي، ما لحقتش نص مليون في les recettes، ما لحقتش. راهم محرحرين من جهتك يا لطيف. non يستناو في الدورة، c'est des minables كاع هادو، كي نسا كي رجال، ما عندهمش aucune vie، غيورات كاع زوجو ما ريساوش كاع بولادهم كاع ويتالبوا في جدي غيرو. parce que لو كان دوك لازم نقول لهم ديفورسيت، لازم نقول لهم طلقت باش يولوا يحبوني. ça marche comme ça، il faut لازم تكوني مطلقه باش يعشقوك يقولوا غدوه العيد. لازم تديفورساي، pas de علاقة زوجيه في السوشيال ميديا، لازم تكوني célibataire. هذه هي من الاخر. ما يحبوش يكونوا، ما يكونوش، ما يقدروش يكونوا gentils. والله c'est الله غالب، هذه عفسه تدخل في الصميم تاع الانسان، c'est trop. انا كل يوم راني نبردي ناس، كل يوم راني نعرف ناس، كل يوم راني نشوكا في ناس. عييت من البارح لليوم كارثة، كل يوم كل يوم كل يوم كل يوم. الله ما طيبنا هاي لك الكروفات، كلش اوليك، كلش اوليك، مازال ما درنا والو. ندورو هاي 5 عندنا 5:30 مازال الحال. من بعد انت داير تصويره في la piscine جاي تحوس عليه، وكي تحوس l'âge تاعي علاش راح يفيدك؟ راح يفيدك؟ شوف هكداك، شوف une personne قاعدة قدامك وخلاص، t'as pas besoin تعرف l'âge تاعي. Tu es un homme وداير تصويره في la piscine وطالق روحك. Finalement قالي كروفات مسكين، جابهم لي وزاد جاب لي un poulet مقطع والهريسه والفلفل، وزاد جاب الفلفل، معناتها دايري طيبي الفلفل ومن اللور. سكتي برك، سكتي برك اختي، حصلت به هو. سكتي برك اختي، حصلت به هو. فاز ويسلمك عمري. سنا نوض نخمل شوية. لولو وراكي؟ واش راكي ديري؟ لقيت enfin لقيت les moules تاع الكنافه تاوعي مزية، لا لقيتهم. عباكم هي تجبد الوسمونه نهبل، هي تجبد لي الاخر وانا نهبل. لازم يتخسر. ما نحملش هاد الوسمون، نشلل غير هادو. دارت فيا سكارة، غسلت كاع المواعن، قالت لي والله ما نغسل هاد الدوزان اللي جبدتي، جبدتهم من الكاردن، والله ما حبيت تغسلهم، والله ما غسلتهم. ما فهمتش واش خد هذا. ما فهمتش واش معناتها quelle région، هادي la question والله ما فهمت واش معناتها quelle région. وين quelle région، هنا ولا في Alger؟ J'ai pas compris. يما شافوا راجل طلع والله ما بلعاني يا يما. هناك c'est pas moi حنطيب والله، هي تقول لهم انا وانا c'est pas moi. راح دير glaçage. Hello. Ok, rouge. Ça, Hello, Jawahir Aminat. How are you? Good, good. يلا البنات maximum de تكبيس، يلا كبسوا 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 كبسوا، يلا نطيبوا العشاء تاعنا. يلا تكبيس البنات، يلا يلا البنات كبس. كبس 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 10، يلا 10 10 10 10 10، يلا كبس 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 كبس. شفتو خلاص البيض، استعملت fois 6 كملت لي البيض اليوم. لازم نجيبكم هنا parce que نتعامل بالخبز. صافي دوك نديرو ال recette تاع الكنافه. نغسلهم. يلا البنات كبسوا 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 كبسوا. نديرو الكنافه. غدوه Boxing Day، غدوه الطيارة، غدوه shopping. Alors ماشي غدوه، غير غدوه ان شاء الله. راني جبت طبسي تاعك وان شاء الله باك تكون كملتو. هادو شريتهم جدد شابين. قولوا الحباب شوف شريتهم مازال ما نحيتلهمش. نحب انا toujours ندير كي نشري le rose دائما نكاسيه بال bleu gris. J'adore les assiettes. يلا البنات maximum كبس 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 كبس. يلا جيبوا لنا équipe جديدة. يلا يلا يلا. فندي هاكي ça va تعرفي فندي. من الديمقراطيات. دخلت دقيقة الكوزينة صح دارت حاجة بصح انجاز، mais بصح اختي المواعن ودارت الزكاره، غسلت ما حبيتش تغسل المواعن اللي خرجت دخلتها من برا، قالت لي نغسل غير مواعني اللي استعملت تاع الكاطو. جيب تبسي تاع الرامي واش هو؟ ما شاء الله. السلام عليكم. سلام. أنا ما نطيبش بالجلابة، أنا أختي أنا ندور بالجلابة، أنا بنتي راح طيب، أنا مانيش ندخل الكوزينة اليوم، راني نغسل المواعن جبتهم بعقلك. فهمت؟ والمغاربة كي يدخلوا يطيبوا بالجلابة كيفاه؟ يا أخي الجلابة هادي الجلابة تاع المغاربة، حنا تاعنا الحي وهادي ديالهم، انت الواحد ما يكذبش، هادي الجلابه ديالهم، alors هما يدخلوا الكوزينة بيها. شوف les vidéos تاعهم. هاي you're not gonna celebrate Christmas. وكملت حلوتي وحليت les cadeaux، كملت كلش عمري. ولا ما نسيليبريش يخو، كيفاش ما نسيليبريش كريسماس؟ سيليبريتو وكملتو وفتحنا les cadeaux، درنا كلش، كلينا الكاطو. يا اختي كيفاش مازال ما سيليبريناش؟ ودرنا la dinde قطعناها ومشمشناها، خلينا فيها غير العظام. عشينا كيف كيف البارح، ما شتيناش، ودرنا العشاء كيف كيف معاكم. قولي والله ما شتي la dinde هايلة. نعطيكم هاد الطابله كي نمسحها 60 خطره شغل ما مسحتش، نمسحها مليار. You say okay. See you next year. يلا see العام الجاي ما تميسيهاش لا كنا من الدنيا، معليش العام الجاي ما العام الجاي حنوتي. See you العام الجاي اختي. Ça te va bien جلابة، ميرسي. نيفك بزاف، الله يسلمك كارما. شوفي مع ربي اختي، ربي هو اللي خلق الانسان، كي تعرفي شنو هو الاله وشنو هو ربي، تعرفي بلي ربي هو اللي خلق الانف، هو اللي خلق الهادي، هو اللي خلق هادي، هو خلق الشعر، ربي هو اللي خلق كلش. حنا برك العبسه دوكا راهم يزيدوا وينقصوا. يسلمك. هبط؟ ايه خرج. ماشي صوت، ماشي صوت الشغل. اللي كنت في عمري 12 سنة سكنني جن داخل وساكن معايا، كيما داروا لي رقية ما قدرش يخرج. سمع لبيها كي تسمعي في الشخير، شتي كي تسمعي الشخير هو يشخر. شوفي واسمه الجن العاشق. 12 سنة سكنني، يحب يسمع الغنى، يحب شرقي، هو من الشرق، هو فلسطيني. على بيه يحب يسمع غير الشرقي، على بيه نسمع غير الشرقي. علاش فكرتوني؟ علاش؟ أو قال لي ديري الغنى، أو قال لي ديري الغنى، كيفاش ندير؟ قال لي ديري الغنى باش ما يسمعوش خير. ما رقيت بزاف اختي. All fibre broadband powers all that Guild is doing to build the future of esports. هذا دوك نطيبوه به. 18 years old, wish I was like this when I was 18. This is Path to Pro. Let's go! Ben, lovely to meet you. I just want to know your journey. Started playing Xbox. I've always been Xbox. Then con FIFA went to PlayStation, so I brought PlayStation, got FIFA, and then I was playing with mates online, beat them, and I was like, I'm going to just go for it, see how the comp season goes. Ben, you can't do that. Yeah, how much you practice every day? البنات هكذا خبوا الهريسه، بالكم تجيبوا تحلوا البواطه وتدخلوها ال frigidaire، même بواطه صغيره. This gaming happens. راحوا او راح الملك العاشق، خلاص ماشي وقته. كي تشرو الهريسه نحوها، حطوها في بواطه، ديروا لها الزيت وحطوها، بالكم تحلوا البواطه وتروحوا ديروها في c'est pas gentil. تحلوا البواطه وتروحوا تحط. What do you want? The cake is not ready yet. Oh. It's ready. No, والله it's not ready. So, He need icing والله. No, it's not. يا روحوا call her. انا روحوا شوفوا هذه اللي راهي live، انا وراسكم شوفوا هذه اللي راهي live وقولوا لي، روحوا شوفوا لي لولو اللي راهي live، شوفوا لي راهي live parce que لازم نطيب العشاء. شوفوا لي live دوك نجيبها عندي، شوفوا لا راهي live. لولو. What are you calling Nina for? شوفوا وقبوا عايلا، قولي اقسم بالله راهي live، قولي لها، قولها يما كي تعيط لك. كبسوا البنات. نينا. شوفوا شو انا قلت لها، نينا. شوفوا شو انا قلت لها، نينا. شوفوا شو انا قلت لها. انتي طيبي. اختي. شو كتعيطي؟ نعيط انا، خدمتي نعيط. ما نطيب. لا اختي، شكون راح يطيب الكروفات وكاع؟ انا نطيب. شوفي. ما نطيب. ديري الكروفات وديري السلطة تاع basilic. افتحي جوله، اسمعوا حطموها كي اسمعوا جوله، نشوفوا شكون اللي طيب، انا ولا هي. Go back. خليهم هما يحكموا ثلاث جولات. No, don't. اذا نطيب في ال live ديالي، واذا طيبي طيبي في ال live ديالك. تحلبتي ها بدا يقيسك تحلب الصوبيتي. انا جاب لي بصح انت ما راحش تدومي لهم، انت راكي خدامه وكي تخدمي ما تحلبيش كاع، كي تدخلي للدار ما يتعفسها لكم، parce que دوك على بالكم ما راهيش خدامه، عبيها يدور في les lives وتقصر معاكم وكاع، وممنوع نخليها تخرج، ممنوع. هذه هي خدمتي. وممنوع نخليها تخرج، ممنوع. والله ما عندي داعمين، والله ما عندي، راهم هنا غير الصحاب اللي راهم داعمين تاعي ما كاشهم. والله انت راهم معاك غير الحبه. دحمان راهو en force. عندك ناس ملا حبتي اللي كاش دحمينوس. دحمينوس كام شي فازو كام انايا الصح. شوف ما يكبسوش كاع، ما كاش كاع معايا انا والو. ها تما اللي يربح يطيب، اللي يخسر يطيب، صح. يلا حطي تعشي parce que طيبي، parce que والله غير باباك راح يوسمو الستة. انتي راح ديري كباب، ما فهمت. ما حبيتش نطيب الغدا بعيد الشر، انا الكباب تاعي نديرو بعقلي كي نكون وحدي، وغدوه راني خارجه. ايه عندك équipe واعره اختي، مطالقين على جيوبهم ياه. I'm gonna punch you and kill you. انتي دربتيهم اختي. لا لا والله مسكين دحمان كان يبعث لي، même كي كنت live نقصر. قاعد دربتيهم مليح. عندك اللسان. Just flip, place, and let it work. يلا كبسوا البنات، هاي فاتنا، شوفوا شكون اللي طيب. يلا الحكم ب1000، يلا البنات الحكم ب1000، يلا جيبوا لي راسها. ما فهمتش انا بصح كل دوره live، والله ماني فهمتك، ماشي موالفه. ما عملتش كي قالوا لي راهي live. نبدا ال sujet واعر ولا ما نبداش؟ لا ما تبدايش. ماشي معاك، اللي دايرت لك انت mute parce que كي داير الغناء. Going to eat, talk to you later, take care. Talk to you later, enjoy بصحتك.